التاريخ مليان افكار عبقريه كتير جدا، ولكن للاسف مش كل فكره عبقريه احيانا كانت بتنجح. ومش معنى انك صاحب الفكره او اول حد يعمل الحاجه دي انك هتفضل مسيطر على السوق بتاعها، لان ممكن حد تاني يجي ياخدها منك ويعملها اجمد ويكسب هو. طيب خلينا نحكي كام قصه ممكن توصل الفكره اللي انا عايز اقولها. القصه الاولى وهي قصه موقع ماي سبيس. في فتره من الفترات كان في موقع اسمه ماي سبيس، وده كان من اشهر مواقع التواصل الاجتماعي في العالم، وكان ممكن تعمل عليه بقى اكونت وتنزل الصور بتاعتك وتكلم صحابك وتشير الحاجات اللي انت بتعملها، لحد ما جه واحد اسمه مارك زاكربيرج بموقع اسمه الفيسبوك. ولان الفيسبوك كان اسهل واخف وابسط بكتير من ماي سبيس، وكمان الاعلانات اللي فيه ما كانتش مزعجه قوي، فاكل الجو كله من ماي سبيس. وماي سبيس فقد مكانته بسرعه جدا، وفيسبوك بقى رقم واحد في التواصل الاجتماعي لحد يومنا ده، مع ان ماي سبيس يعتبر هو الاول، ولكن فيسبوك عملها اجمد. نيجي لقصه تانية. في اول الالفينات كان في شركتين مشهورين جدا، وهم نوكيا وبلاك بيري. الشركتين دول كانوا معروفين بالموبايلات بتاعتهم، وكانوا مستحوذين على السوق كله. كيبورد بقى كبير وشاشات بتتحرك وحاجات كتير جدا، لحد ما يجي ستيف جوبز سنه 2007 ويطلع بالايفون. واللي ساعتها بالمناسبه التاتش سكرين ما كانتش اول مره تظهر، كانت موجوده قبل كده في موبايلات تانية، ولكن اعتماد الشكل ده من الموبايلات ما كانش مشهور قوي. وكان تعليق نوكيا وبلاك بيري انه اكيد الناس مش هتستغنى عن الموبايلات بتاعتهم اللي فيها زراير، وان شكل الايفون او شكل الموبايل ده عموما ترند وهيختفي. ولكن اللي حصل عكس كده تماما. بلاك بيري ونوكيا هم حاليا مش موجودين اصلا في السوق. بالمناسبه الايفون ما كانش اول موبايل سمارت او اول موبايل يكون فيه تاتش سكرين او يكون فيه الاعدادات دي كلها، ولكن كان في موبايلات تانية قبله، ولكن الايفون كان يعتبر موبايل متكامل. وستيف جوبز كان مؤمن ان الجهاز ده هو هيكون المستقبل. ومع ان بلاك بيري ونوكيا كانوا مسيطرين وكانوا بيعملوا حاجات اول مره حد يعملها، ولكن ستيف جوبز وابل عملوها اجمد. نيجي بقى لاخر مثال، وهو ياهو. ياهو تقريبا مفيش حد على كوكب الارض ما يعرفوه. ده كان اشهر محرك بحث في وقت من الاوقات، وكانت واحده من اكبر الشركات في العالم. وكمان ما كانش محرك بحث، كان ليهم خدمات تانية زي ياهو ماسنجر وكمان الايميل، لحد ما يجي حاجه بسيطه جدا اسمها جوجل. محرك بحث بسيط جدا وسهل، مجرد صفحه بتفتحها فيها سيرش، بتبحث عن اللي انت عايزه وبيطلع لك نتائج دقيقه وبسرعه. ايوه جوجل بسبب ان هو كان اسرع واسهل في الاستخدام، وكمان نتائج البحث بتاعته كانت ادق من ياهو، قدر ان هو يدمر حاجه زي ياهو اللي كانت مسيطره على السوق لفتره طويله. طبعا جوجل هنا عملتها اجمد وبقت رقم واحد الى يومنا هذا. طيب كل القصص اللي احنا حكيناها دي فيها حاجه مشتركه ومتكرره. خد بالك من النقطه دي ان هي متكرره، يعني مش بتحصل في مجال التكنولوجيا بس. احنا قلنا امثله من التكنولوجيا، لكن هي بتحصل في كل المجالات. الشركات اللي مع الوقت استسهلت وما بقتش تحسن من خدماتها ومنتجاتها، افتكروا ان هم خلاص كده السوق بقى بتاعهم مفيش حد هيبقى اقوى منهم. مع الوقت جه حد تاني خد الافكار بتاعتهم وطورها وحسنها واكل الجو منهم. ومن هنا نقدر نقول انك ممكن يكون عندك فكره عبقريه وجديده ومحدش عملها قبل كده، ولكن لو ما اشتغلتش على تحسينها وتطويرها هيجي حد تاني يهتم بيها ويحسنها ويعملها اجمد. بس ده كان فيديو سريع، مستني رايكم في الكومنتات، ولو عندك قصه شبه دي ممكن تكتبها لنا في التعليقات. وما تنساش تشوف الفيديوهات اللي فاتت واعمل لايك وشير وكل الحاجات الحلوه دي. وبس كده، سلام.